Personnel بيني وبينها. طيب وانا شوف شكيت شوف فيها. شوف شوف، انا هذا ما حبيت كان. ندير لك واحد المفاجاه، راح ندير لك واحد المفاجاه، واحد ال regalo، واحد ال regalo، ها واحد هديه ليك. على بالك باللي كاع المكالمة هذه اللي بيني وبينك دوك راني دايرها فيديو وراح نحبطها في اليوتيوب اليوم باش يشوفوك العباد، وانت وخلي العباد يحكموا عليك، وخلي بشرى عقبي هي ت répondre عليك ماشي انا. صح، مليحة هذه، عجبتك؟ واش نقول لك اخي، انا كان كلمة الاخرانية نقولها لك، ربي يهديك هكذا. ربي يهديك انت، ربي يهديك انت. انا راجل عاقل، ما نديرش اللي راك ديرو. اسمع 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 ليا bien، نحي الفيديو هذه le plus vite possible، اليوم خير من غدوه هكذايا. وانا نقول لك باش يسمعوني الناس، ربي يهديكم. ما كتبش مكتوب بيناتنا، راهي وليا ربي يسهل عليها وانا ربي يسهل عليا، ما كان والو بيناتنا. عندنا عام اللي حبسنا خلاص، شكات بيا affaire personnelle بيني وبينها. طيب وانا شوف شكيت شوف فيها. شوف شوف، انا هذا ما حبيت كان. ندير لك واحد المفاجاه، راح ندير لك واحد المفاجاه.